سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان من لا يمل سؤال السائلين ولا تختلف عليه حوائج الطالبين. سبحانك ربنا المعافى من عافيت، والمبتلى من ابتليت، والحكم ما حكمت، والقضاء ما قضيت. سبحان من له الآخرة والأولى، وله الممات والمحيا، وإليه المنتهى والرجعى. سبحانك ربنا، ربنا عليك توكلنا، وإليك أنبنا، وإليك المصير. اللهم لك الحمد أنت رب العالمين، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرضين، ولك الحمد إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم لك الحمد الحسن والثناء الجميل، لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على نبينا محمد خير الأنام وبدر التمام ومسك الختام، وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة والسلام. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك سبحانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، وتقبل منا صالح أعمالنا. اللهم إنا نسألك عيش السعداء،
ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والصبر على البلاء والصبر على البلاء والنصر على الأعداء يا واسع العطاء يا من ذكره دواء وطاعته شفاء ارحم من كان رأس مالهم الرجاء وسلاحهم البكاء وسلاحهم البكاء اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار واجعل بيننا وبينها أمدا بعيدا اجعلنا ممن قلت فيهم لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون اجعلنا ممن قلت فيهم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء واغفر لنا الذنوب التي تحجب الدعاء يا من ذكره دواء وطاعته شفاء ارحم من كان رأس مالهم الرجاء اللهم جمل أمرنا ما أحييتنا وعافنا ما أبقيتنا وبارك لنا فيما خولتنا واحفظ علينا ما أوليتنا وارحمنا إذا توفيتنا وارحمنا إذا توفيتنا وآنس وحشتنا إذا أرمستنا وتفضل علينا إذا حاسبتنا ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد إلهنا كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك بها شكرنا وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك بها صبرنا فيا من قل له عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا ويا من قل له عند بليته صبرنا فلم يخذلنا ويا من رآنا على المعاصي عاكفين فلم يفضحنا يا عظيم العفو يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى نسألك يا ربنا أن تدخلنا جناتك جنات النعيم نسألك يا ربنا أن تدخلنا جناتك جنات النعيم إلهنا ما أحلمك على من عصاك وما أقربك ممن دعاك وما أعطفك على من سألك وما أرأفك بمن أملك من الذي سألك فحرمته ومن الذي التجأ إليك فأسلمته ومن الذي هرب إليك فطردته نسألك يا ربنا ويا خالقنا أن تدخلنا جناتك جنات النعيم اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا قضيته
ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا أيما إلا زوجته، ولا طالبا إلا نجحته، ولا عاقرا إلا رزقته ولدا صالحا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أزواجنا، وبارك لنا في أبنائنا وبناتنا، وبارك لنا في آبائنا وأمهاتنا. اللهم اجز والدا ويالدينا عنا خير الجزاء، اللهم اجز والدينا عنا خير الجزاء، اللهم ارحمهما برحمتك التي وسعت كل شيء، ارحمهما أحياء وأمواتا. اللهم من كان منه حيا فألبسه ثوب الصحة والعافية، ومن كان ميتا فأنزل على قبره الضياء والنور والفسحة والسرور، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النيران. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا حاسدا، ولا تشمت بنا عدوا حاسدا. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحبه وترضاه، وسدد خطى والدنا وحاكمنا حاكم الشارقة يا رب العالمين، وبارك له في عمره وعمله وأهله، واغفر لوالديه ونجليه، وأدخلهم الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.